روح جوز جوز. C'est bon. تعيش عمو. 3000. هاك اختي. Monsieur. انا. انت le client numéro 87960، راك ربحت معنا 100 مليون ورحله لاسطنبول. الله، 100 مليون. Voilà، numéro تاعك 87960، راك ربحت معنا 100 مليون. حبيت. كون عطيتيني. دوك يجوا ياكدوا له. Voilà voilà، ها ها، voilà ها. كيفاه خليتو قرا؟ مسيو، كنت قادر انت تربح، كنت قادر انت تربح parce que ال numéro تاعك داه لك هو، dommage. والله غير قال لي خليني نجوز عمو. الله غالب، مبروك عليك. ماما قال عندنا 12. الله غالب، كلشي بالمكتوب. السلام الله عليكم. غالب. Normalement ليا، قال لي أنا خليني نجوز. والله ما سمعتك. Normalement انايا تاعي. انت ما فهمت. Ticket. نعم. هو قال لي خليني نجوز قرعه ما، قلت له روح. مكتوب تاعو، واش ندير له؟ قال لي واسمه انا نجوز، قال لي نجوز قرعه ما، قلت له جوز. Normalement ما قالت لي هذه، قالت لي ال ticket تاعك داه السيد، ايه قرعه ما، ربي يكتبه له. والله ما تغيظني شيخ، مكتوب، كل شيء بالمكتوب. دوك ما نعرف دوك اللي كنطيح. السلام عليكم مدام، في شيء عندي شي. ربحت معنا 100 مليون و voyage لاسطنبول. قاعد يجي على 100 مليون اسطنبول. والله راني من نيتي، 87960. Voilà ها voilà. كلشي مبروك، كلشي مبروك خويا. احنا معك ادارة Family Shop، مبروك عليك مبلغ 100 مليون و voyage لاسطنبول. هي تلفت لي، انا راني مريض، جيت قلت لها خليني نجوز. اسمع بالنص، كونك بحال كونك راجل، parce que هذه هي c'est ma part، انا خليتها له، قلت له تفضل. تما انا c'est moi برك je l'ai laissé، c'est normalement c'est ma place، c'est pas la sienne. تما normalement c'est moi qui va. تعرف خليتيني نجوز دوك. ايه normalement. هذا بصح مكتوب. بلاصتي. بصح اختي شغل. On va faire. تسمحي في حقك؟ لا لا، ما نسمحش فيها خاطر بلاصتي. اللي ربي كاتب له ليه هو يربح. معليش نقسموا في الوسط. لو كان ربي كاتبهم له ليه تتقسمي معاه. وعلاش؟ بصح انا بلاصتي. Numéro ticket، دوك انا راه عندي. هو ticket ال numéro ديالو، هذا ال ticket. انت واش شريت؟ اه. انت واش شريت؟ شريت une bouteille d'eau انا. انت واش شريتي؟ هذا tout un panier. هي ال tour تاعها، ومن بعد هو قال لها خلي لي دقيقة ندير bouteille، وزادت هدات له chocolat en plus. قالت له كي عاد راك مريض، normalement tu seras un brave كيما يقولوا gentleman و tu partages la somme avec elle. انا je vois comme ça. وحنا نقولوا لك باللي هذه c'était une رايحة expérience، ça c'est une caméra cachée. تعطيني 50 مليون، ما على بالي. انا شوف شحال قضيت. C'est la caisse numéro 9، c'est ça. Voilà. شكون اللي ربح؟ هذه مدام اللي ربحت؟ Non، انا مسيو، انا. انت اللي ربح. انا إيه. كل شيء مبروك. يعطيكم الصحة. معك إدارة مجمع Family Shop، ربحت معنا 100 مليون يعطيكم الصحة. و voyage لاسطنبول تركيا ان شاء الله. يعطيكم الصحة. نعم مدام. ساعتي خليتيني. انت كي جيتني كي القضاء. نعم مدام. شحال قضيت، normalement انا اللي نجوز، جا هو كي قضى. والله ما سمعتك يا مدام. Normalement انا اللي ندي هذا ال numéro ماشي هو، بصح ما عليهش، كلش زهر كما قلتوش، هذه هي الدنيا زهر، surtout هنا في الجزائر. نعم. Surtout هنا في يعطيك الصحة. الجزائر. مدام. خلاص، الله يسلمك، روح صحتك. عرفتي يا مدام. زعفتي، زعفت، ما نزعفش. كانت تقول لي بلي كاين هذاك، كنت نقول لها ما خليش يجوز، كانت تقول لي. هي ما على بالهاش بلي إيه، هذا خلاص. ال numéro هو اللي ايه، بصح كنتي تقولي بلي كاينه هذيك، كنت نقول له ما يجوزش. لا جا زهري جا ولا جا زهري. ايه، معليهش معليش. الصحة اختي، ما يعطيك الصحة. كلشي مبروك خويا. ميرسي عليك خويا، صحيتي. معليش سلف ولا تصور به برك. لا لا، ما نتصورش على نتصور على ولاد. دابا اسطنبول شفتها الف مره، غير روح روح بصحتك. علاش ما دوفحتينيش؟ بصح كانت تقول لي، علاه ما تقولش؟ كانت تقول لي بلي ما راه كاينه طنبوله ديك الجوز، كنت ما هي على ايه خلاص، ايه معليش، بصحتك. حبيت نقول لك خويا بلي c'était une caméra cachée. ايه، يعطيكم الصحة. شوف، باينة لاخاطش عمرنا كيما تحطي كي ولا تجوز فيه، حتى اليوم تجوز فينا. ما تامنيش بالمكتوب، قضاء الله وقدره؟ سبحانه سبحانه. سبحانه، تامني بقضاء الله وقدره وكل شيء بالمكتوب. سبحانه. ربي يكتب لك سبحانه. حاجة. وربي يكتب لك لياك حاجة. القضاء جاي. ماشي عندي غير قرعة ما باش نجوزها. قولوا merci monsieur، خلى لي deux tours تاعو، يعطيك الصحة مسيو. مسيو، انت خليت له le tour. انا خليت له le tour 50 50 اي. وديت حواس انا. اه، والتهوس عليك. هكا نفهموا. هيا خلاص، c'est bon. c'est bon monsieur. هيا مريقله. تسمع، كنت شحال ديت؟ هدينا 50 ودا 50 و voyage. يعطيك الصحة مسيو، يعطيك الصحة. نقول لك واش ديت ثاني. ديت شغل un passage في caméra cachée.